عليكم حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. اليوم طبختنا فاصوليا. طبعا انا منقعتها من الليل، اكو بيهم يسلكون اللحم بوحده ويخلون الفاصوليا عليه. لا، انا شو اسوي؟ يعني اليوم بدون لحمه راح اسويها، عاجبنا بدون لحمه. يخلون اكو بعضهم عظام، انا ما راح اخلي اليوم لا عظام ولا ابد، بدون يعني لحمه. هاي منقعتها بالليل بس بعد ما مستوية فاصوليا، عوسه بعد شوية يعني حبايب قلبي، وارجع لكم. هسه هنا عندنا محضر هذا المعجون وهذا ثوم. طبعا انا اخليها عليها ثوم شوية، طيبة كلش تصير طيبة حبايبي. سووا الطريقة مالته وشوفون، دعولي. هسه طبعا راح اضيف الثوم وياها حبايبي. هسه طبعا عندنا الفاصوليا استوت. اكو بعضهم يخلون عظام معاها يعني وتصير، واكو بعضهم لا، يحمسون اللحم بوحده ويخلون الفاصوليا عليه. انا هيك هاي طريقتي، مخليه الثوم ويا الفاصوليا. شوفوا شلون مردت، تخبروا من نقعتها من الليل. هسه شو نضيف؟ نضيف دهن، معلقتين دهن، هاي وحده دهن، ما نزيد هواية. طريقه تخبل وكلش طيبة طبعا المعجون هسه راح اضيفه عليها، معجون اضيفه عليها. راحوا بنات. طبعا انا ميها ما اذبه، نفس المي مالتها مالت الفاصوليا، تصير كلش طيبة والله العظيم. هنا أنا حبايبي التمن هذا، هنا أنا عندنا الفاصوليا صارت تخبل، هم استوت. ومع السلامة.